هذو باينة بلي تقول لي باللي المير ما يسرقش، ولا تقول لي الشاف دايرة ما يسرقش، ولا الوالي، ولا تقول لي ال juge ما يسرقش، ولا هذه اللي يقولها لك عارفوا باللي يكذب، موش جزائري كاع. اللي يقول لك باللي ما يسرقوش هذا قول له تكذب انت. انت واش كنت حاب توصل بالغنايه تاعك؟ حوس نوصل باللي هادو الناس يسرقوا، واللي شاف باللي حاجة ماشي مليحة يهدر. الناس تسكت، تسمع بالسرقة وكاع ماكش اللي يهدر. شاف ال juge يسرق ولا شاف ال maire ولا الوالي ولا يقول لك انا اخترت راسي. اهدر محمد، شفت فلان يسرق يسرق. واش انت تشوف الوالي في السيارة دير مليار و200، تسيب واحد حير في خبزه كيف تنجم تسكت؟ شوف الشاف دايرة فايت في طوموبيل واللي garde corps والحبوبه ما تغيركش عمرك. تشوف ال maire فايت، تشوف ال juge فايت في طوموبيل، كيف هذا يمشي في طيارة والاخر حاير فيه خبزه كسره؟ est-ce que تنجم تفوت هذيك، تنجم تفوت عليك انت؟ لا تنجم تفوتها انت، هذيك حاجة اخرى. انا ما نجمش نفوتها، انا ما نجمش نفوتها خويا. تسرق تسرق، ويسرق وما يتعاقبش. علاه ما يتعاقبش؟ علاه ما يتعاقبش هذا؟ علاه هذاك اللي الغير يدير حاجة يجيفوه، والاخر ما كاش اللي يهضر معاه وما كاش اللي يشكي به، كل حاجة ليه. عز الدين، نقول لك انا اليوم في الجزائر وفي السنوات اللي غنيت فيها نتاع الحقره كانوا كاين سياسيين، كاين رؤساء احزاب سياسية اللي راهم في المعارضة، وكاين سياسيين راهم مع الدولة، كاين احزاب كبيرة، عندنا ال FLN، عندنا ال RND، عندنا كذا. علاه ما يتكلموش هذوك كما تتكلم؟ هذوك سراق، كيف يهضر انت؟ سارق يهضر مع سارق، ولا كيف تهضر مع انت؟ كيف يهضر مع يهضر على السرقة هو سارق، يجي يقول لك باللي فلان سرق وفلان دار هو يسرق، ما يجيبش يهضر. هذاك سارق، هاني قلت لك هذاك سارق، ما يجيبش يهضر مع السراق، ما نجيبش يسرق. تشوف الاحزاب السياسية سراقين؟ كاع سراق، كاع سراق. هذه نعطيها لك officiel، كاع سراق. الانسان اللي قاري واللي متمكن وكاع ما قعدش لهنايا، ما قعدش لهنا ولا ما خدمش يدير البلاد، parce que عارف باللي السراق اكثر من اللي ما يسرقوش، ما نجمش يحاربهم. 100 سارق وواحد ما يسرقش يوصل 100، يرجعوا يسرق ولا يبطل، ولا تعرف رجعوا يسرق ولا يبطل، زوج صوالح.